ربع الشعب البريطاني يؤمن بالتنجيم. حسب منظمة العلوم الأمريكية 42% من الشعب الأمريكي يعتقد أنه التنجيم علم حقيقي، وحال العرب مش أحسن من هيك. ينفق العرب سنويا أكثر من 5 مليار دولار على التنجيم والأبراج والسحر، بينما ما بيزيد إنفاقهم على البحث العلمي 1.7 مليار دولار. أنا معاذ ظاهر وهي فتبين. في 2010 في معرض الكتاب اللي يقام في بيروت، كان الكتاب الأكثر مبيعاً في خانة العلوم هو كتاب في التنجيم. بالأول خلينا نفهم التنجيم باختصار. بقسم المنجمون السماء ل 12 قسم، وكل قسم بيمثل برج بتضل فيه الشمس شهر كامل، وانت برجك هو البرج اللي بتكون فيه الشمس لحظة ولادتك. يعني لو انت انولدت في 21/5 راح تكون الشمس في لحظة ولادتك في برج الجوزاء، وبالتالي انت بكون برجك الجوزاء. بغض النظر انه هاي التقسيمات خاطئة وبدائية، فالشمس ما بتضل شهر في كل برج. فحسب وكالة ناسا الشمس بتضل في برج العقرب 7 أيام، بينما في العذراء بتضل 45 يوم. السؤال اللي بيطرح نفسه، هل فعلا هاي التقسيمات صحيحة؟ يعني لو اعتبرنا انه الشمس بتضل شهر في كل برج، هل فعلا الناس اللي بينولدوا في اول اذار بيكونوا برجهم الحوت، والناس اللي بينولدوا في اخر اغسطس بيكونوا العذراء؟ في الحقيقة لا، بسبب ظاهرة تسمى الايرث بروسيشن اللي غيرت ميلان محور الارض 23 درجة، واللي بدوره عمل ازاحة لكل الابراج الموجودة، واللي ما بقدر اي منجم ينكر هذا الكلام، واللي أكدت عليه ناسا في مقال نشرته في سبتمبر 2016. فلو بدنا نحط تقويم للأبراج الحالية راح تكون مواعيدها مختلفة تماماً عن اللي بنعرفه. فمثلاً الناس اللي انولدوا في 21/5 ما راح يكون برجهم الجوزاء، بل راح يكون برجهم الثور، وهذا الحكي ما بقدر أي منجم ينكر. فلو أنت بتتابع الأبراج من 20 سنة فأنت بتتابع برج غير برجك من 20 سنة. طيب لو افترضنا انه مواقع الابراج صحيحه، شو العلاقه بين الابراج وحياتي العاطفيه والعمليه؟ نيل سبنسر اشهر منجم في بريطانيا لما سال عن هذا السؤال جاوب بكل سذاجه: ما بعرف، هي من الاسرار الغامضه. It's a deep dark mystery. اغلب المنجمين بيحكوا انه السر في قوة الجذب، اي قوة الجذب بين اجسامنا وبين الكواكب. لكن علميا قوة الجذب بينك وبين صاحبك بيبعد عنك 1 متر اكبر من قوة الجذب بينك وبين كوكب الزهرة وبلوتو مجتمعين. طيب لو افترضنا مرة ثانية انه في علاقة واحنا ما بنعرفها، مش المفروض انه اي توأمين يكون لهم نفس المستقبل ونفس الشخصية ما دام انولدوا بنفس اليوم ونفس الساعة ولهم نفس البرج؟ بس الواقع مختلف تماما، فانت بتشوف 2 توأمين، واحد عصبي وواحد هادي، واحد عقلاني وواحد عاطفي. على اي اساس ننسى انه ثقافتك، بيئتك، دينك، تجاربك، اهلك، جيناتك ما لها اي تأثير، وبتحكم في تحديد شخصيتك وصفاتك كواكب على بعد ملايين الكيلومترات؟ طيب ممكن شخص يحكي انت فعلا كلامك منطقي وعلمي، بس انا فعلا برجي بيتوافق مع شخصيتي. حتى نرد على هذا الكلام نزلنا على الشارع وعملنا هاي التجربة. خططنا ورتبنا امورنا ونزلنا على الشارع، وتحديدا للعاصمة الأردنية عمان، وقررنا نثبت كلامنا بتجربة حقيقية وعملية على أرض الواقع. فقمنا بالإعلان عن اختبار تحليل شخصية مجاني. كل واحد من المشاركين تم إخباره إنه راح يجاوب مجموعة من الأسئلة، وحيراجع أجوبته مجموعة من الخبراء والمختصين، وبالاعتماد على المعلومات اللي قدموها في الاختبار راح نقدم له تحليل دقيق عن شخصيته. وائل، حابين بس هذا نتائج تحليل شخصيتك. تمام. فبدنا تقراها قدام الكاميرا. لديك إيمان كبير بنفسك وتقدر ذاتك أشد تقدير. يبدو أنك تظهر السعادة في كثير من الأحيان رغم بعض مواقف تعاسة وصدمات تمر بها. أنت شخصية مستقلة متفائلة نوعا ما، لذا أنت من الشخصيات المغناطيسية الجاذبة لمن حولها. صح. وقد تترك المنظم مقارنة بكثرة مسؤولياتك وانشغالاتك، ورغم ذلك تعطي وقتا كثيرا لمن تحب. قائد في علاقاتك بشكل عام، تجلب الإثارة والفرح في حياة من يحيطون بك. أنت شخص ضحيت في يا سلام، أنت شخص ضحيت في حياتك بكثرة على حساب حياتك الشخصية وأحلامك. في الحقيقة هاي الاختبارات والنتائج ما كانت بالطريقة اللي بدت عليها. طلبنا من المشاركين تقييم نتائج اختباراتهم اللي استلموها بتقييم من 1 ل5، فكان ردة فعل المشاركين: حسيتي انه هذا التحليل بينطبق عليكي؟ قديش بتعطيه من 5؟ 5 من 5. من 5 4. 4 تقريبا. 4. تحليل قوي جدا، منطقي، يعني هاي يعني أكثر من 85% نفس شخصيتي. يعني مثلا إذا بدنا نحكي من 5 قديش بتعطيه؟ من 5 بعطيه 4.5. 4.5 أكثر، حتى 4.7 والله، أقسم بالله. يعني خلينا نحكي إنه 3 من 5. يعني 5 من 5 صح، يعني كل شيء صح. من 5 4. في الحقيقة جميع المشاركين حصلوا على نفس تحليل الشخصية تماما مع تجاهل كامل لإجاباتهم. طيب أنت إيش برجك؟ جدي. برج الجدي. هلا احنا اللي سويناه كالتالي، انه احنا هاي الاجوبه
كانت جاهزه واحنا مش بناء على التحليل اللي كتبتيه، احنا ما اطلعنا الاسئله اللي انت شو جاوبتي مباشره، احنا كان التحليل كله موجود، يعني هدول الملفات كلهم فيهم نفس التحليل، كل ملفاتها فيها نفس التحليل. انت بتامني بالابراج او بتقرا الابراج؟ بقرأ بس مش دائما. تمام. هلا هاي اللي عملناه انه احنا استعملنا نفس الاساليب اللي بيستعملوها في الابراج، اللي هو انه بيحكوا كلمات عامه، انه انت في نفس العباره قرات السعاده وانت بتشعري بالسعاده ولكن ايضا في التعاسه، فاعطينا جملتين متناقضتين بنفس العباره، صح. وحكينا جمل عامه، مين ما بحس حاله، مين ما بقدر نفسه، مين ما عنده ايمان بذاته، الكل. فهذا بتحسي انه هذا الكلام بينطبق عليكي وبينطبق على اي واحد، صح؟ صح. فهذا هي نفس الفكره اللي حبينا نوصلها. بس هو المفاجأة إنه هو بيشبه كل الناس، لأنه هذا هو نفسه اللي عملته نفسه كل الناس اللي عملوه، موجود لكل الناس بالضبط، مش لأنه هو أنت خاص فيكي، لأنه هذا الحكي هو نفسه اللي بيستخدموه تاعون الأبراج، إنه هي جملة عامة بتزبط لكل الناس. صح اوكي صح. طيب ممكن شخص يحكي أنا ما بصدق الأبراج لكن بقرأها من باب التسلية، لكن هل فعلا الأبراج بريئة؟ في عام 1966 أجهض اليابانيين أكثر من 460 ألف طفلة لاعتقادهم بأنه البنات اللي بينولدوا في هاي السنة بتكون حياتهم بائسة بناء على توقعات المنجمين. موقع واز ذا هيرم طلب من الناس تكتب قصصهم الشخصية إذا حصل لهم أي ضرر بسبب الأبراج. كتب الناس أكثر من 60 ألف قصة ما بين حالات طلاق، انفصال، إجهاض، انتحار وفصل من العمل بسبب توقعات منجمين. السلام عليكم.